اسامة اسامه، عتق عتق عتق، شي kit original، الله يرحم ليك الوالدين. بهاد الفلوس؟ هاد الفلوس اخويا. واش انت؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 160 درهم. لأنه باغي kit original 100% ولكن ما كيقدرش يشريهم. kit original من عند شركة اوريمو. أنا على الجديد، شو ال kit دير collaboration مع Free Fire. الناس ديال ال retard ما كاينش الجديد، اللهم بارك. اللهم بارك. كاين collab مع Free Fire، 160 درهم. كندوي معاك على kit original بال garantie عام ب 160 درهم. عاود دخلها لراسك. كلا اخويا، اللهم بارك، كيجينا بلا جلده، هذا الشكيل هذا، la boîte كبيره. غنقول لكم علاش la boîte كبيره. شوف كيفاش كيجيو هاد les kits هادو. بالنسبة لهاد les kits هادو، المواصفات اللي فيهم الى ديال 250 درهم، 300 درهم في السوق. كيجينا ال kit بسته ديال les micros. بالنسبة لل kit كتشدينا 50 ساعة continue ديال la charge. لاول مرة غنشوف هاد القضية هادي. هاد les kits هادو كيشدوا 50 ساعه، وب la boîte زيد عليها 40 ساعه، هي شحال؟ 90 ساعة ديال la charge. بالنسبة للناس ديال العرق، بالنسبة للناس اللي ترش عليه الماء، ماشي مشكل. كتشارجاو ب Type-C، فيهم الشحن السريع، 10 دقائق ديال la charge كيديو لنا ساعتين ديال la charge continue. الناس اللي كيقصروا Free Fire، المشكل اللي عندهم كاع ديما هو ال retard بين اللعبة و les kits. هاد المرة ورايمو داروا collaboration مع Free Fire، داك المشكل ما غاديش يبقى. kit original الخوت بالضمان عام. نخلي ال client دوز la commande ديالك، كنديروا livraison جميع المدن المغربيه. انا هاد ال kit صدموني.